فيلا استمتعوا. مرحبا، يعطيك العافية. هلا، الله يعافيك. والله شكلها المعاملة. معاملتك مش كاملة. طيب شوف لي إياها. معاملتك مش كاملة قبل. كملها من عندك. والله سكرنا، المرة الجاية بكملها من عندي. سكرنا. يسعد الله على خفة الدم، والله عسل. والله لخليها تضلها رايحة جاية تار، اصبر علي. ولك ما احنا قرفانين، الناس تدفع وتمشي، بيجي غيرها. بيجي غيرها. فكر. بيجي غيرها. خاص. الو، نعم سيدي. حاضر حاضر، 5 دقايق وبتمشي. على راسي سيدي، خلاص. شباب احنا ورطنا. شو في استاذ؟ الله يستر، انا مروح. تعال وين رايح؟ انا من اول كف بعترف. انا استاذ احنا معك، احنا على الموت استاذ. بس والله الحجة بتستنى فيي، لازم اروح. تعال تعال راح كذاب، من 40 سنة ما هي امك ميتة. تقول له طب انت ضروري تفضحني كلها لحالك؟ شو يعني؟ دائما ما انا باكل زيك، يعني باكلها. دخيل على ولايكم، إذا سألت عني أنا مش موجود، أو قولوا لها انصابوا شلل الأطفال. حاضر يا معلم، حاضر حاضر يا معلم. يا الله ما أجبنه. شايف المدير دائما بورطنا بفل عادته عادته بغيرها عادته ولا ما بغيرها. اليوم كل الشغل صعب. كل شفت انت اليوم اول مرة مدير عم بشوفه جدا. الربع. هلا بالخير. اجى الخير كله. تفضل عندي، تفضل. لا والله عندي. انا اقدم منك. ومعي شهادات اغلى منك انا. يلا خلصوني واقسموا بيناتكم يا رجل. بدراش في الطبخة، ما هو معنا شريك مضارب. طيب اسمع، برجع لكم بكره انا معناته. طب والله بس معلم ما تغديناش اليوم. لا غداكم ناشف اليوم حبيبي. هلي هلي معلم قديش اشتغلنا اليوم؟ يا معلم والله العالم كلها طفران يعني عارف. لا اشتغلنا كويس اليوم. اشتغلنا، وانت شكلك مطلع 150 200. ليش طقعتني عين؟ انا طقعتك عين؟ عين. والله العالم طفرانه بطلت تفرق، انت شكلها بطلت تفرق معك. طيب ماشي يلا. هاي بدي اخذ منها 15 انا، ولا 5. ليش 5؟ ما بدي اعطي المدير 10، 5 لي و5 لك للمدير 10، ما 50%. شريك. ايش؟ طبخ بعرفش انه شريك مضارب. ولا يا عمي ما هو شريك بنعرف. طلع بفهمش بالطبخه. يا سيدي ان شاء الله بكره بنشتغل احسن. إن شاء هو الله. المشكلة. اسمع، بس تيجي البنات بتوصلها عند مكتب المدير، ماشي؟ ومين بده يوصلها يا روحي؟ اخ بطني بوجعني ابيي. عادتك دائما تتهرب. لا والله خلص. وجع مغص مش طبيعي. خلص نلبسها لاسماعيل. طيب ماشي. يعطيكم العافية. هلا الله. شو فتحتوا؟ احنا 24 ساعة فاتحين. يا هلا بست الكل، تفضل استريح. صرت هلا انا ست الكل، سبحان الله ما بتجوا الا بالعين الحمراء. يا رجل خلص مشيها، احنا كلنا تحت امر الخامن. هلا تفضل استريح. هلا وسهلا. اخ راسي عم وجعني، خلصوني بس. اجيب لك بنادول ست الكل؟ لا عصير ليمون. خلص بس خلصوني بسرعة. نادي نادي عماد تجيب لها بنادول او عصير ليمون، ما احنا بدي كلنا إشي، تحت امرك. ما بدي، بس بسرعة خلصوني. طب وين مديركم النضوة؟ بالمكتب والله قاعد. خلص مشيها مشيها مشيها. خلصتوا؟ اخرتوني عند كلبي، يلا. والله اعتذري لنا منه والله. حقه على راسنا كلبك.